2025 بكلمة. درس. إذا كانت 2025 شخص، شو بتقول له؟ الله يعدمني إياك. لهالدرجة؟ إذا عادة بتحب تتركها بالسنة الماضية ما تاخدها معك على 2026، شو بتكون؟ الدخان. شو الشيء اللي تغير فيك هالسنة؟ يمكن اعتدت اتعامل مع الفن والمهنة تبعي بمرونة أعلى من قبل، وشوي متجرد من المشاعر. إذا أول دقيقة ب 2026 في أمنية حتتحقق، شو بتتمنى تكون؟ يا رب يكونوا أهلي دايما سالمين وسعيدين بحياتهم، هي أمنيتي الدايمة وبكل سنة. نجاحك الأكبر بال 2025؟ هو إني قدرت أقعد أنا وعائلتي تحت سقف واحد بعد سنين من اللجوء. ندمك الأكبر؟ إنه بلحظات معينة نسيت ليش كنت عم أقدم فن. شخص بتحب تشكره وما لحقت تشكره قبل نهاية السنة؟ والله ما عبالي أشكر بهذا التوقيت غير نفسي على كل شيء عملته بهالسنة، وقديش هيك كان صبرنا وتعبنا واجتهدنا وسافرنا، فإيه بتشكر حالي صراحة. قرار أخذته غير حياتك هالسنة؟ إنه بدي أرجع أقدم مشاعري. إذا بعطيك card وبقول لك تكتب رسالة للشامي ب 2026، شو بتوعد حالك أو شو بتقول لنفسك؟ يقبرني ربك شو قبضاي.